شداد، ارفع الستر. عمرك مولاي. حسيت الدعوة بدات تقرا سوس. صح، عندك الحق. مدفع من نوع AS 500، الطلقة نتاعو تقدر توصل حتى للحبشة، مع كل احتراماتنا لسلطان الحبشة. هذا ما هو إلا مثال. حبشوس راك تسمع يا مولاي، انا هاد العرضة وين يورينا زعما سلاحوس ما امنتهاش، sûrement كاش ما راهو يوجد. حب يتجوز فرشوس. بالمناسبة حبيت نعلمكم باللي السعر تاع الزيت العاشوري رانا زدنا له من اليوم فصاعدا. المملكات اللي يتعاملوا معنا راحين يخلصوا الزيت plein tarif. ودوكا راكم معروضين باش ناكلوا الكاطو ونشربوا الكازوز.